تقريبا من كتر ما انا متحمسه جايه بدري قوي. الفيلم هيبدأ 6:30، الساعة 5:30 يا دوبك. انا لسه انا واصله. اتس اوكي، انا اصلا متحمسه. ما عنديش مشكله استنى شويه كتير. واحلى حاجه ان الدنيا مش بتشتي، ف قادره استنى بره عادي. بس anyway بجد متحمسه قوي. انا اول مره ادخل الحمام بتاع المكان بتاع الايفنتات ده، وبجد الحمام تحفه. يعني عايزه اصلا اخد لكم كده ايه، يعني بجد تحفه. انا اصلا عايزه اعيش هنا. انا خلاص بقى نص ساعه وفي ناس دخلت اوريدي، بس انا بتمرقع شويه. ده الاوتفيت اديله 10 اوف 10 بجد. عاجبني قوي والميك اب كل حاجه. بس اخر مره جيت هنا كان من 5 سنين. ليه؟ كنت بحضر حفله لعمرو حسن. مش عارفه المفروض اصور هنا ولا هيبلغوا عني ولا ايه. بس ما دخلتش الحمام وقتها، من 5 سنين. بس مش عارفه داخله صح ولا غلط. فاطمه الزهراء اسمي. بعد الفيلم انا مش بس سعيده، يعني انا كان مليان مشاعر وكنا بنعيط جوه. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، في حاجه. حزينه ان انا مش هشوفه تاني في حياتي على ما اظن. بس كانت القعده كان جميل، كان كل حاجه حلوه قوي. بس اليوم خلص.